اللهم إنا نستودعك القدس وأهلها، أمنها وأمانها، ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، شبابها وأطفالها. اللهم عليك باليهود المحتلين، واجعل الطمأنينة في قلوب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم اجعل صبرهم صبرا جميلا. اللهم لا تجعل فيهم مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مكروبا إلا نفسته، ولا مهموما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أرهم الحق وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل وارزقهم اجتنابه، يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور، ومن الكرب إلى السرور. اللهم يا سامع السر والنجوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم يا سامع السر والخفية، يا من حوائجنا عنده مقضية. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم، واقذف الرعب في قلوبهم، ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين، واحفظ أرواحهم وأبناهم، وردهم إلى ديارهم مردا كريما. اللهم إنا نستودعك القدس وأهلها، أمنها وأمانها، ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، شبابها وأطفالها. اللهم عليك باليهود المحتلين، واجعل الطمأنينة في قلوب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم اجعل صبرهم صبرا جميلا. اللهم لا تجعل فيهم مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مكروبا إلا نفسته، ولا مهموما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أرهم الحق وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل وارزقهم اجتنابه، يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور، ومن الكرب إلى السرور. اللهم يا سامع السر والنجوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم يا سامع السر والخفية، يا من حوائجنا عنده مقضية. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم، واقذف الرعب في قلوبهم، ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين، واحفظ أرواحهم وأبناهم، وردهم إلى ديارهم مردا كريما. اللهم إنا نستودعك القدس وأهلها، أمنها وأمانها،
ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، شبابها وأطفالها. اللهم عليك باليهود المحتلين، واجعل الطمأنينة في قلوب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم اجعل صبرهم صبرا جميلا. اللهم لا تجعل فيهم مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مكروبا إلا نفسته، ولا مهموما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أرهم الحق وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل وارزقهم اجتنابه، يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور، ومن الكرب إلى السرور. اللهم يا سامع السر والنجوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم يا سامع السر والخفيا، يا من حوائجنا عنده مقضيا. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم، واقذف الرعب في قلوبهم، ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين، واحفظ أرواحهم وأبناهم، وردهم إلى ديارهم مردا كريما. اللهم إنا نستودعك القدس وأهلها، أمنها وأمانها، ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، شبابها وأطفالها. اللهم عليك باليهود المحتلين، واجعل الطمأنينة في قلوب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم اجعل صبرهم صبرا جميلا. اللهم لا تجعل فيهم مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مكروبا إلا نفسته، ولا مهموما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أرهم الحق وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل وارزقهم اجتنابه، يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور، ومن الكرب إلى السرور. اللهم يا سامع السر والنجوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم يا سامع السر والخفيا، يا من حوائجنا عنده مقضيا. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم، واقذف الرعب في قلوبهم، ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين، واحفظ أرواحهم وأبناهم، وردهم إلى ديارهم مردا كريما. اللهم إنا نستودعك القدس وأهلها، أمنها وأمانها، ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، شبابها وأطفالها.
عليك باليهود المحتلين، واجعل الطمأنينة في قلوب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم اجعل صبرهم صبرا جميلا. اللهم لا تجعل فيهم مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مكروبا إلا نفسته، ولا مهموما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أرهم الحق وارزقهم اتباعه، وارهم الباطل وارزقهم اجتنابه، يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور، ومن الكرب إلى السرور. اللهم يا سامع السر والنجوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم يا سامع السر والخفية، يا من حوائجنا عنده مقضية. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم، واقذف الرعب في قلوبهم، ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين، واحفظ أرواحهم وأبناهم، وردهم إلى ديارهم مردا كريما. اللهم إنا نستودعك القدس وأهلها، أمنها وأمانها، ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، شبابها وأطفالها. اللهم عليك باليهود المحتلين، واجعل الطمأنينة في قلوب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم اجعل صبرهم صبرا جميلا. اللهم لا تجعل فيهم مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مكروبا إلا نفسته، ولا مهموما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أرهم الحق وارزقهم اتباعه، وارهم الباطل وارزقهم اجتنابه، يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور، ومن الكرب إلى السرور. اللهم يا سامع السر والنجوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم يا سامع السر والخفية، يا من حوائجنا عنده مقضية. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم، واقذف الرعب في قلوبهم، ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين، واحفظ أرواحهم وأبناهم، وردهم إلى ديارهم مردا كريما. اللهم إنا نستودعك القدس وأهلها، أمنها وأمانها، ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، شبابها وأطفالها. اللهم عليك باليهود المحتلين،
واجعل الطمأنينة في قلوب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم اجعل صبرهم صبرا جميلا. اللهم لا تجعل فيهم مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مكروبا إلا نفسته، ولا مهموما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أرهم الحق وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل وارزقهم اجتنابه، يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور، ومن الكرب إلى السرور. اللهم يا سامع السر والنجوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم يا سامع السر والخفيا، يا من حوائجنا عنده مقضيا. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم، واقذف الرعب في قلوبهم، ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين، واحفظ أرواحهم وأبناهم، وردهم إلى ديارهم مردا كريما. اللهم إنا نستودعك القدس وأهلها، أمنها وأمانها، ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، شبابها وأطفالها. اللهم عليك باليهود المحتلين، واجعل الطمأنينة في قلوب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم اجعل صبرهم صبرا جميلا. اللهم لا تجعل فيهم مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مكروبا إلا نفسته، ولا مهموما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أرهم الحق وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل وارزقهم اجتنابه، يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور، ومن الكرب إلى السرور. اللهم يا سامع السر والنجوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم يا سامع السر والخفيا، يا من حوائجنا عنده مقضيا. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم، واقذف الرعب في قلوبهم، ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين، واحفظ أرواحهم وأبناهم، وردهم إلى ديارهم مردا كريما. اللهم إنا نستودعك القدس وأهلها، أمنها وأمانها، ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، شبابها وأطفالها.
اللهم عليك باليهود المحتلين، واجعل الطمأنينة في قلوب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم اجعل صبرهم صبرا جميلا. اللهم لا تجعل فيهم مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مكروبا إلا نفسته، ولا مهموما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أرهم الحق وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل وارزقهم اجتنابه، يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور، ومن الكرب إلى السرور. اللهم يا سامع السر والنجوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم يا سامع السر والخفية، يا من حوائجنا عنده مقضية. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم، واقذف الرعب في قلوبهم، ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين، واحفظ أرواحهم وأبناهم، وردهم إلى ديارهم مردا كريما. اللهم إنا نستودعك القدس وأهلها، أمنها وأمانها، ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، شبابها وأطفالها. اللهم عليك باليهود المحتلين، واجعل الطمأنينة في قلوب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم اجعل صبرهم صبرا جميلا. اللهم لا تجعل فيهم مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مكروبا إلا نفسته، ولا مهموما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أرهم الحق وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل وارزقهم اجتنابه، يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور، ومن الكرب إلى السرور. اللهم يا سامع السر والنجوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم يا سامع السر والخفية، يا من حوائجنا عنده مقضية. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم، واقذف الرعب في قلوبهم، ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين، واحفظ أرواحهم وأبناهم، وردهم إلى ديارهم مردا كريما. اللهم إنا نستودعك القدس وأهلها، أمنها وأمانها، ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، شبابها وأطفالها. اللهم عليك باليهود المحتلين،
واجعل الطمأنينة في قلوب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم اجعل صبرهم صبرا جميلا. اللهم لا تجعل فيهم مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مكروبا إلا نفسته، ولا مهموما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أرهم الحق وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل وارزقهم اجتنابه، يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور، ومن الكرب إلى السرور. اللهم يا سامع السر والنجوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم يا سامع السر والخفيا، يا من حوائجنا عنده مقضيا. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم، واقذف الرعب في قلوبهم، ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين، واحفظ أرواحهم وأبناهم، وردهم إلى ديارهم مردا كريما. اللهم إنا نستودعك القدس وأهلها، أمنها وأمانها، ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، شبابها وأطفالها. اللهم عليك باليهود المحتلين، واجعل الطمأنينة في قلوب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم اجعل صبرهم صبرا جميلا. اللهم لا تجعل فيهم مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مكروبا إلا نفسته، ولا مهموما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أرهم الحق وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل وارزقهم اجتنابه، يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور، ومن الكرب إلى السرور. اللهم يا سامع السر والنجوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم يا سامع السر والخفيا، يا من حوائجنا عنده مقضيا. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم، واقذف الرعب في قلوبهم، ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين، واحفظ أرواحهم وأبناهم، وردهم إلى ديارهم مردا كريما. اللهم إنا نستودعك القدس وأهلها، أمنها وأمانها، ليلها ونهارها، رجالها ونساءها، شبابها وأطفالها.
اللهم عليك باليهود المحتلين، واجعل الطمأنينة في قلوب المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم اجعل صبرهم صبرا جميلا. اللهم لا تجعل فيهم مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مكروبا إلا نفسته، ولا مهموما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم أرهم الحق وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل وارزقهم اجتنابه، يا عزيز يا غفار. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور، ومن الكرب إلى السرور. اللهم يا سامع السر والنجوى، يا كاشف الضر والبلوى. اللهم يا سامع السر والخفيا، يا من حوائجنا عنده مقضيا. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انتقم من أعدائهم، واقذف الرعب في قلوبهم، ورد كيدهم في نحورهم. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين، واحفظ أرواحهم وأبناهم، وردهم إلى ديارهم مردا كريما.